السلام عليكم خاوتي، مرحبا بكم معنا في قناتكم قناة سوق السيارات DZ. اليوم الموافق ل 16 فيفري 2018 تقريبا. خاوتي اليوم السوق لا بيع لا شراء، و5% من السوق اللي باعوا، والاسعار رجعت تقريبا 10 ملايين 15 مليون. خاوتي ما تنساوش تدعمونا ب j'aime خاوتي، commentaire، واشتركوا في قناتنا ليصلكم كل جديد. مرحبا بكم، تفضلوا شوفوا. 207 خاوتي، 1.4 essence 2011، ماشية 145 الف، عطاو له 130 مليون. بولو 2012 ماتش، ماشية 140 الف، عطاو له 160 مليون. وهذه خوتي لوغان 2012 1.4 essence، ما فيهاش صبيغه، السيارة ماشية 165 الف، عطاولو 130 مليون. هذه فابيا خوتي 2014، عطاولو 160 مليون، فيها raccord في الباب avant تاع côté chauffeur. بيكانتو جديدة خاوتي 2018، zéro compteur، السيارة عطاولو 215 مليون، أقل من سومتها في la maison. هذه ماروتي خاوتي كانت sur cale، جديدة خلاص، 2007، ماشية 40 ألف، عطاولو 65 مليون. دوستر داسيا 2015، عطاولو 158 مليون، essence خاوتي. سوزوكي التو خاوتي 2013، ماشية 81 ألف، عطاولو 90 مليون، صبيغة ما فيهاش السيارة. وهذه كومبيس خوتي 2014، نظيفة، السيارة ما فيهاش صبيغة، عطاولو 143 مليون. هذه لوغان خوتي 2011، عطاولو 110 ملايين، فيها aile avant. خوتي ايبيزا 2013 édition sport، عطاولو 165 مليون. وهذه بيكانتو 2015 boîte auto، السيارة عطاولو 150 مليون. سيمبول خاوتي 2011، كما راكم تشوفوا السيارة ما فيهاش صبيغة، راهو يقول عطاوني 119 مليون. ايديس خاوتي 2016، ماشية 3000، السيارة عطاولو 165 مليون، ضيفة خلاص ما فيهاش صبيغة. وهذه جولف 7 ترند لاين 2013، ماشية 135 ألف، عطاولو 223 مليون، صبيغة ما فيهاش نظيفة. سامبول 2016، عطاولو 155 مليون، ماهيش بعيدة بزاف. اوبترا 2004 خاوتي، عطاولو 60 مليون، فيها aile arrière و les deux pare-chocs. ماروتي 2011، عطاولو 65 مليون، كما راكم تشوفوا السيارة نظيفة. بيكانتو خاوتي هذه 2010، الصبيغة ما فيهاش، عطاولو 90 مليون. بارتنير فيتري خاوتي 2013، كما راكم تشوفوا نظيف، ما فيهش صبيغة، عطاولو 235 مليون، ماشي 160 ألف. هذه اكسنت خاوتي 2014، كما راكم تشوفوا نظيفة ما فيهاش صبيغة، عطاولو 137 مليون، ماشية 140 ألف. هذه خاوتي كليو ancienne، كما راكم تشوفوا عطاولو 56 مليون، deux portes السيارة. 308 خاوتي، كما راكم تشوفوا فيها frein في l'avant، في l'avant، في l'arrière، عطاولو 165 مليون. لوغان 2008 7 places، فيها aile avant، ماشية 180 الف، عطاولو 120 مليون، ضيفة السيارة. ريو 2015، ماشية 75 الف، عطاولو 175 مليون، ضيفة السيارة ما فيهاش صبيغة. 206 خاوتي، فيها deux ailes avant، فيها raccord في ال capot، عطاولو 70 مليون. Tipo خاوتي ancien Fiat كيما راكم تشوفوا، عطاولو 25 مليون. Logan خاوتي نظيفة كيما راكم تشوفوا، سيارة 2013 ماشية 180 ألف، عطاولو 138 مليون. Passat نظيفة خاوتي كيما راكم تشوفوا، 2006، سيارة ماشية 180 ألف، عطاولو 185 مليون، نظيفة. كانت هذه أسعار السيارات لنهار اليوم خوتي. ما تنساوش دعمونا ب j'aime، commentaire، واشتركوا في قناتنا ليصلكم كل جديد. مرحبا بكم معنا خوتي، ان شاء الله ديما جديد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.